بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. معكم مصطفى من السويد. لأن راح أقدم لكم سلسلتين، الأولى عن التمديدات الكهربائية المنزلية والثانية عن البي ال سي. راح نحكي اليوم عن التمديدات الكهربائية المنزلية التي تقدم في البرامج أو في المدارس المهنية السويدية. من خلال هالبرنامج راح أقدم لكم 5 حلقات. الأولى بتحكي عن تشغيل لمبة من خلال مفتاح واحد ومآخذ في عنا بالأسفل. الحلقة الثانية بتحكي عن الدركسيون أو الدرج، تشغيل لمبة من خلال مفتاحين أو نقطتين مختلفتين. والحلقة الثالثة بتحكي عن الدركسيون أيضا، ولكن تشغيل لمبة من خلال 3 مفاتيح. والحلقة الرابعة بتحكي عن تشغيل لمبتين من خلال نقطة واحدة بمفتاحين. والحلقة الخامسة بتحكي عن تشغيل لمبتين، لمبة هنا ولمبة أخرى هنا، من خلال دركسيون مفتاح هون ومفتاح هون لهذه اللمبة، ومفتاح هون أيضا لللمبة الثانية. طبعا في السويد بيتقدم هالمواضيع هذه بطريقة مختلفة. بمعنى آخر، لو رجعنا للحلقة الأولى بنشوف انه في عنا لمبة ومفتاح ومآخذ. بتقدم بالطريقة التالية، بطريقة منهجية مختلفة. الأولى عن طريق رسم مخطط عام. في عنا الخطوط الرئيسية 3 للكهرباء: الفاز والحماية الأرضي والبارد. بعد رسم المخطط العام نضغط على زر اختبار بنشوف صحة عملنا. وبعد الشيء هذا بنرجع أو بندخل إلى مخطط تفصيلي بحدد عنا. في عنا هون اللوحة الرئيسية، نحن شغلنا دائما من بعد اللوحة الرئيسية. بالمخطط التفصيلي بدي احدد عدد الخطوط في كل مجرى. في عندي هون مجرى من اللوحة الرئيسية إلى اللمبة، من اللمبة للمفتاح، من المفتاح إلى المآخذ. عدد الخطوط ونوع الخطوط. بالسويد تستعمل نوع الخطوط على الشكل التالي: الفاز بيكون لونه بني، البارد لونه أزرق، والحماية الأرضي لونه أخضر مصفر أو أصفر مخضر. الألوان الأخرى تكون عبارة عن راجع، بمعنى لا يمدد الفاز إلى اللمبة مباشرة، وإنما يمدد البارد، أما الفاز يذهب إلى المفتاح ويعود راجع إلى اللمبة. فهالراجع بيكون لونه مختلف عن الألوان الرئيسية 3. دائما يستعمل بهالشكل هذا. في عنا هون شرح للرموز: فاز، بارد، وحماية أرضي. بعد ما نحدد الخطوط الرئيسية أو بالمخطط التفصيلي بندخل إلى الحالة العملية. في عنا هون باب، هاي الغرفة، هاي اللمبة، وهون المجاري، مفتاح، والمآخذ. بعدين بندخل إلى شيء اسمه المختبر، بحدد لي كل قسم شو اسمه، بنضغط على زره وبيفتح لنا هالقسم. بمعنى آخر، إذا ضغطنا على الدوسة بيطلع لنا هالشكل هاد، وبيحدد لي بصورة جانبية وين أنا عم أشتغل. بالدخول على الدوسي بنلاحظ انه بالدوسي في عنا مآخذ اللمبة، وفي عنا الخطوط الرئيسية 3. بلاحظ في عنا هون المجرى بين الدوسي و B، بمعنى آخر بين الدوسي و B هذا المجرى. إذا لحتى أقدر أكمل التوصيل لازم حدد الخطوط المارة في المجرى. بدخل على المجرى هنا أو التيب هنا، بلاحظ من الدوسي إلى الدوسي B في عنا هذا التيب بحدد لي عدد الخطوط أو نوع الخطوط. في عندي فاز لونه بني، عندي البارد لونه أزرق، وعندي الحماية الأرضي لونه أخضر مصفر. وفي عنا هون بياخد شيء اسمه الراجع، بحدد له أي لون آخر. بعد ما حدد الخطوط بلاحظ إنه صار موجودة الخطوط بالدوسي وبالتالي فيني قوم بالتوصيلات. بعد ما قوم بالتوصيلات بتابع التوصيلات إلى النهاية إلى المآخذ، وبعد ما خلص التوصيل برجع للمختبر العملي وبضغط الزر تيست. إن أضاءت اللمبة أو أعطاني هالشكل هاد بيكون توصيلاتي كلياتها صحيحة، وإن ما كانت أعطتني هالشكل هاد بيعطيني رسالة خطأ. هون راح نشوفها بالحلقة الثانية، راح نحلل هالمشكلة هيدي مشان نتعلم إنه القضية ما قضية توصيل، قضية برنامج. أيضا البرنامج له دور بكم. لذلك بتمنى إنكم تستفيدوا من الحلقات هيدي، وإن شاء الله بالبي ال سي راح نقدم لكم مقدمة عن البي ال سي. بتمنى إنكم تتابعونا، وإن شاء الله بشوفكم على خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم مصطفى من السويد، إلى اللقاء.